أغلب الناس بتعاني من الشخير، وهناك أسباب سوف نذكرها لكم وعلاجها. والشخير هو انسداد جزئي في مجرى الهواء، يحدث بسبب التهاب الحنجرة واللوزتين، الجيوب الأنفية، والسمنة الزائدة، والتعب والإرهاق، وطريقة النوم الخاطئة. كل هذا تعيق عملية التنفس وتسبب ضيق النفس وتمنع الدخول إلى الرئتين. علاجه عمل بخار ساخن بوضع ملعقة كبيرة من الخل في ماء مغلي، ثم إضافة أوراق الميرمية، وبعدها يبدأ باستنشاق البخار عن طريق الأنف والفم. وأيضا شرب كوب من زيت الزيتون مرة أسبوعيا. والكركم هو علاج لالتهاب الأنف والحنجرة. والثوم يخلص الجسم من السموم والجراثيم بتناوله على الريق يوميا. وأيضا البابونج يشرب مرتين في اليوم. وحب الهيل أو الحبهان، بضع حبات من الهيل مع كوب من الحليب.